فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. المنشور اللي انا حطيته من يومين او من 3-4 ايام ده اللي هو بتاع اغتسال هذا الذي جامع امرأته، لا يعني يستحب له الا يقارف، يستحب له الذي قارف يعني جامع امرأته يستحب له الا يباشر دفن الميت. فالألباني جاب الحديث وزعم ان ما حدش قال ده غير ابن حزم، وان هو ما لقاش الكلام ده في كتب الفقه التي وقف عليها، وهذا يبين طبعا طريقته بقى اللي عمال يدندن عليه، وهذا يبين لك ان كتب السنة لا يستغنى عنها بكتب الفقه كما يزعم هؤلاء المتعصبة. تعالى الله عما يقولون، وان بعضهم يقولون ان كتب الفقه تغني عن كتاب الله. تعالى الله عما يقول الظالمون علوا كبيرا. في حد في الدنيا مسلم يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله، فضلا عن ان يكون عالم فقيه، يقول ان في شيء يغني عن كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم؟ مين الظالمين اللي بتتكلم عن؟ من الظالمون هؤلاء يا ظالم؟ من الظالمون اللي بتتكلم عنهم دول وتقول تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا؟ مين دول؟ سملنا الزنادقة دول عشان نتبرأ منهم احنا كمان. ما تسملنا الفقهاء الزنادقة دول عشان احنا كمان نتبرأ منهم، اللي بيقولوا ان احنا القرآن وراءنا ظهريا واحنا مستغنين عن كتاب السنة بما عندنا من كلام العلماء. ما تسملنا الناس دي عشان احنا كمان نتبرأ منهم. ده غير بقى انك تلاقي الكلام ده موجود في كتب الفقه، في المختصرات يا راجل، في الحواشي اللي ما بتجيبش أدلة. وسميت انا عدد من الكتب في المنشور اللي موجود على صفحتي من 3-4 ايام يبين لك. طب ده اسمه ايه؟ ده اسمه كذب ولا تدليس ولا جهل وقصور علم؟ بيقول لي انا مش فاهم المنشور اللي حضرتك كتبته من كام يوم عن وفاة الزوجة من يقدم لغسلها. يا سيدي الفقهاء ذكروا، فقهاء ذكروا في الكتب المختصرة والمطولة والحواشي والشروح واللي عاوز تقوله أن الرجل إذا جامع امرأته، إذا جامع امرأته ولا أمته، جامع يعني، فيستحب له ألا يباشر دفن الميت. يستحب يعني. طبعا الشيخ حتى لما يحب يجيب المسألة عبر بعبارات مش فقهية، لأنه مش فقيه فبيكلم كلام حتى لو قعدنا نحققه كده في الكلام ويشترط وما يشترطش، ما فيش اشتراط أصلا يا حبيبي، بس ما علينا يعني. فالشيخ الألباني جاب لك الحديث وقال لك وهذا الحديث يدل على أن من غسل المرأة من جامع مش عارف إيه ويستحب يشترط وما يشترطش. الفقهاء قالوا إنه يستحب ألا يباشر، وقال إن الكلام ده ذكره ابن حزم ولم يقله ولم أجده في كتب الفقه، وقعد يكلم بقى على الفقهاء ويشتم الفقهاء وما بياخدوش بالأدلة والكتاب وراءهم ظهريا والكلام الفارغ اللي أنا قلته ده. كلام الفارغ، كلام فارغ ده أحسن ما أقول كاذب وتدليس، خليه فارغ أحسن. بس فأنا جبت كلام الفقهاء وبقول لك الفقهاء قالوا الكلام ده اهو. فين يا عم اللي أنت بتقول على الفقهاء؟ ليه بتقول عليهم كده؟ ليه كده يا عم؟ ليه يا حبيبي؟ ليه طيب؟ ليه؟ قول لي ليه؟ السماعة طارت من ودنا اهو عشان اتنرفز. قول لي ليه الكذب؟ ليه التدليس؟ ليه طيب؟ ليه تقول انا فتحت كتب الفقه ما لقيتش؟ ليه؟ ما انت يا اما فتحت ولقيت فانت كذاب، يا اما ما فتحتش فانت كذاب. ليه طيب؟ ليه تقول كده؟ ليه تصور للحمقى اللي بياخدوا كلامك مسلم ويبصموا عليه بالعشرة ما بيفتحوش هم كتب الفقه ويفتحوا كتبك بس، فيروح واخد كلامك يقول لك والفقهاء لم يذكروا هذه المسألة ولأنهم يظنون أن كتب الفقه تغني عن كتب السنة. تعالى الله عما يقولون ليه طيب تخلي الناس يتجرأوا كده؟ ويا ريته حقيقة يعني، يا ريته ده لو كان حقيقة ما يؤديش المقدمة المهولة اللي انت بتقولها دي، ما بالك ان هو مش حقيقة أصلا. ليه يا ابني ليه؟ خليني ساكت يا عم خالد بيه الله يكرمك عشان والله بزعل جدا من الكلام ده، فعلا بزعل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني هتيجي يوم القيامة كل هؤلاء خصومك، كل الفقهاء اللي ماتوا دول وانت عمال خصومك. ليه تخاصم الناس دي يوم القيامة؟ ليه النووي يوم القيامة يخصمك؟ ما النووي ذكر الكلام ده في شرح المهذب، وانت عندك شرح المهذب وبتنقل منه يا عم. والله لما يجي النووي يخاصمك يوم القيامة، لما يجي البهوتي يخاصمك يوم القيامة، لما يجي ابن حجر الهيثمي يخاصمك يوم القيامة، ليه كده طيب؟ ليه تعمل في نفسك كده؟
بيقول لي يا شيخنا جزاك الله خير، ما فهمت منك ان الألباني يؤخذ منه في تصحيح وتضعيف الأحاديث ولا يؤخذ منه في الفقه. أما لا يؤخذ منه في الفقه فلا شك عندي، أما يؤخذ منه في الحديث فأنا ما باخدش منه أنا عن نفسي ما باخدش منه في الحديث. عاوز تاخد أنت خد، مش بنكر عليك يعني. أنا الحمد لله مستغني بأئمة السلف حتى في الحديث. يعني لو لم يخلق الله الألباني ما نقص علم الحديث. لو لم يخلق الله الألباني ما نقص شيء في علم الحديث. علم الحديث الحمد لله خلصان من زمان، الدنيا تمام التمام يعني. هل ما أضافش حاجة؟ لا أضاف. هل ما أفادش؟ لا أفاد. هل يعني استفيد منه يا حبيبي؟ مفيش مشكلة. أنا عن نفسي مش محتاج استفيد منه الحمد لله، خلاص يعني استفدت وانتهت الاستفادة خلاص. زمان وانا صغير كنت مستفيد، وكنت بقرأ في السلسلة الصحيحة والضعيفة والصحيح الجامع، وكان جنبي صحيح الجامع ده حطه جنبي كده. استفدت الحمد لله، خلاص خلصنا الاستفادة بقى وانتقلنا لمرحلة أخرى. أنت استفيد، عاوز تستفيد مفيش مانع يعني. الإمام عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته